هلا والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. وياكم علي بدر، قناة ايباد عراقي. طبعا اليوم جبت لكم لعبة جديدة اسمها Brothers in Arms، ترجمتها بالجوجل يعني يقول يمكن الاخوة في الاسلحة والاخوة في الرماية. هذه اللعبة، طبعا اللعبة فيها من نعرف هنا طور القصة تكملها اذا كنت ناوي تلعبها مع تكملة الجيش، تعليمات تعلمك ويفتح لك مناطق جديدة. لكن انا عجبني شيء واحد، انه اضاف لها الاونلاين، طريقة الاونلاين اللي هي هنا. هذا هو الاونلاين، اذا تبي تسوي لك حساب تدخل على كلمة الاونلاين. انا هنا الان مسوي لي حساب، انا مسوي لي حساب الان. هذا هو حسابي، انا داخل هنا على البدر. طبعا هنا أنا بالبداية هذا اول كلمة اللي هي create. طبعا هذه الكلمة يعني ان انت تسوي لك server جديد، وهذه المناطق مع اخوياك تختارون المنطقة وتنزلون مع بعض. كلمة ال join هاي ثاني وحدة، انه هو يعني تنزل معها احد يعني عنده server قديم ما تعرف انه منهم. طبعا انا لحد الان ما اعرف كيف اضيف الاخويان، ما اعرف لحد الان، ما اعرف ان انا حد معهم. هذا مثل ما انتم شايفين، هذا هو هنا كيف تسوي لك حساب. هنا الحساب تدخل له. انا احب العبها اونلاين، يعني شوي احلى من القصة. القصة ما هي حلوة، بس هي يعني حلوة، يعني اللعبة جميلة. تقريبا اذا طلع لك هيج كلمة welcome، يقول لك welcome back live، يعني اهلا بك بالاونلاين. يعني مثلا انا التعليم يعني شوية قناص هالسوالف ايش الكلام. اذا انا ماتش نلعب 5 مرات فايز ولا مرة، حرامات، خاسر 6 مرات. ايش هذا؟ ايش الكلام؟ ايش الفضايح؟ هنا ال maps هذا كل تونسية، تونسي سوالف. تدخل مع ذول الشباب، هنا 6 لاعبين، 4 لاعبين. والله أنا أفضل كل ما تكون قليلة كل ما أنت تلعب أحسن، لأن هذه يعني بتصير دوخة يا رجال، دوخة والله دوخة. أنا حختار هذا ثاني واحد، في 2 موجودين، هو بيحق ال4. يقول لي أنت تختار الأمريكان ولا اليابان؟ أو مختار اليابان. أنا على اليمين على البدر، اسمي باللون الأخضر، معي هذا الشخص والضدي ذول الشباب. نقول له صح، ندخل اللعبة، نختار الشخصية. والله نختار هذه الشخصية، ذيك الشخصية، هذه كانها فقر، نختار هذه الشخصية، ندخل هذا ال map اللي هم مختاريه على اونلاين. يعني ان شاء الله بعد مرور الوقت بكون لي اصدقاء. طبعا مثل ما تعرفون انا علي البدر، ان شاء الله ضيفوني نكون اخويا، نطق عليهم. هذا اخوي يطلع عليه علامة خضراء، هذا خوي، هذا خويي. الله، بدأت الحرب على امريكا. ويلكم يا امريكا، لعنة الله عليكم. وينهم؟ ايش هذا؟ اوه، رمانة، اسمه رمانة يا كلب. يلا يا شباب توجهوا. ايش هذا؟ تجبناه ولا ايش؟ لا والله انا ما نجبان. بسم الله، السلام عليكم. اوه، ما بدك تموت يا كلب؟ ايش؟ ايش هذا؟ ايش اللي صار؟ خلصت اللعبة؟ انا كاتل لي واحد. اوه زين. اوه ها، محددين اللعبة انه ب10 موتات ولا كتلات، ايش يسموها؟ ايش ما بدك تموت ولا ايش؟ ايش هالزلمة النايم؟ اوه والله ذبحوني الكلاب ذولا. كان احنا اثنين، يمكن كان احنا اثنين، ما في حدا. هذا الواطي، ايش تعمل هنا يا واطي؟ اطلع اطلع يا كلب، يا امريكي يا عميل. ايش عميل انا؟ ايش تتكلم؟ وين؟ لا بالله عليك انت اخوي. اوه خوي. ايش اللعبة اللي كل ساعة انا بموت؟ انت خوي؟ خوي هذا. يلا يلا يا خوي. هاكر ولا ايش هذا؟ ايش هذا هاكر؟ يعني كيف يقتلني؟ ما حسيت بطلقة واحدة. موت موت يا حمار. اوه مش وقتك خالص. ما اسرع الا شنو بتكلم انا؟ ما اعرف. اوه هذا هو هذا الهاكر. هش. طبعا اللعبة فيها جني، هذا بيموت بسرعة. كلب امريكي كلب. شنو؟ كيف يموتني؟ يمكن انه هو العلم. هذا هو. خذ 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 خذ. والله بقتلك بقتلك يا كلب. تاخذ العلم؟ مين بدي ياخذ العلم؟ تعالوا استحوذ على العلم. يلا يا جماعتي خذوا العلم. أنا حامل العلم ولا الراية. خذ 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 خذ. هذا كأنه ميت. وإيش هذا يصعد فوق؟ وين راح؟ فزنا ما شاء الله. عبي عبي عبي. أتمنى يا عيال تضيفوني أنا على البدر بهذه اللعبة. أخويا أنا ما أعرف أحد هنا، كلهم دول أجانب. أوه وينه؟ أنا ودي أشوفه. طبعا اللعبة تعتمد على القتل، أنك تقتل الأشخاص ويعطيك هذا فوق زي هذا القلادة تشتري. أوه ارجع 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 ارجع. وينه؟ وينه؟ ايش هذا؟ كيف يشوفني؟ وانت ايش مكانك هنا؟ والله اقتله من هنا. والله هكر ولا ايش يا كلاب؟